Coucou les filles, شنحوالكم, j'espère que vous allez bien. Donc je vous retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo كيما ريتو في titre de la vidéo et comme son nom l'indique. Donc اليوم je vous retrouve pour essayer pour un crash test donc du masque noir. Le masque noir هذايا ما عرفتش اسمه الحقيقة parce qu'il est d'une marque turque, New Well Makeup Laboratory, New Generation Face Mask Black. اما ما همش حاطين عليه black mask وكهو، ما فيهش une marque exacte. معناها خديته وحتى كان فيه certainement مكتوب en turc وما فهمتوش. Donc هذا c'est un masque noir qui vient de la Turquie كيما قلت لكم. انا شريته من الجزائر récemment, donc كيف مشيت خديته من غاديكا، يتباع في parfumerie normal. Donc tellement الناس تحكي عليه وكل شيء قلت خلينا نجربو. شريته, d'ailleurs c'était pas cher وقتها, donc il était à 10 دينار، حاجه كيما هكا، 10,000 توانسه يمكن. Bref, donc قلت خلينا نجربو معاكم. Let's go. Donc كيما ريتو ال packaging, il est tout petit. Donc لهنا, bon, باش نشوف, voilà, donc ال packaging صغيرون على الاخر، ما فيه حتى شيء. Donc فيه الوجه نتاع المراه هذيك نتاع المانكان من تالي، donc محطوط فيه ال façon كيفاش ال procédure d'utilisation. Voilà, donc il suffit juste de nettoyer la peau. بعد هو il est bien الحب الشباب والنقط السود اللي بالوجه، يعني les points noirs والحب الشباب وكيفاش يستعمل به. Donc اول حاجه نغسلو وجوهنا، نشفوه مليح ومن بعد نحلو bien sûr ونحطوه directement بعد ما يشيح يتقشر. انا على حسب ما نعرف اللي les masques noirs هذوما يوجعوا كي يجيو يتنحى، donc باش نجربوا هذايا، ما نعرفش est-ce qu'il est efficace والا لا. Bon, انا je n'ai pas، ما عنديش حب شباب وما عنديش points noirs برشا يمكن في وجهي، يمكن حتى les points اللي عندي انا ما راهمش. Donc باش نجربو quand même. Voilà, donc اول حاجه باش نحلو ال matière نتاعو normalement noire وباش نحلو, il est sous forme كاينو بدبوزه نتاع بارفان ولا كيفاش. Déjà ال matière ها هي كحله في صوابعي. والله حبيت نجيب حاجه نحط فيها من الاول نصبو فيها باش ما يتمسخوش يديا. ريحته بنينه هو، ما فهمتش انا. هو liquide, donc d'accord. باهي، ما حبيت نوريكم ال matière. Donc هو il est liquide. انا je pensais que c'était un masque معناها ماسك كامل، يعني يخرج وتحطوه على وجوهكم. Bref, باهي، انا نعاود نرجع لكم، ناخذ pinceau ونحي lunettes نتاعي ونعاود نرجع لكم. Donc ناخذ un pinceau، ان شاء الله efficace. باهي يا جماعه، انا لميت شعري وخذيت الماسك نتاعي، خذيت un pinceau وباش ندهنو. Je vais commencer à étaler mon visage. باهي، المرايه بعيده عليا شويه هكا، باش نحاول كيفاش نقرب شويه خاطر باش نشوف المرايه. Donc اوبا، هي الريحه نتاعو بنينه وال texture وليت كيما الهنود الحمر، عرفتوهم. Mais donc ال texture نتاعو الحقيقه عاقده على الاخر. شوفوها اش كاين ظاهره ولا. عمري ما جربت حاجه كحله في وجهي، مانيش مصدقه اللي انا قاعدة ندهن في حاجة كحلة عقب عمري. ان شاء الله يطلع efficace, que ça mérite بركة. Voilà, مانيش قاعده نغزر لكم directement، juste نغزر شويه منا، نضرب ضربه يديا غزر تمسخو. نحب juste نوريكم ال matière. شوفوا ال matière كيفاه. هكا liquide، ان شاء الله تطلع ظاهرة. Voilà. الايات انا توا بوجي هكا ما عادش يعقلني ولدي، ما عادش يقرب لي نتصور. If you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. Voilà يا جماعة، donc توا باش نقراو قداش حاطين عليه، قداه لازم نقعدو ننتظروا لينشف. بعد ما ينشف يتقشروا بماء كثير، اغسل وجهك. Voilà، donc حاطين اللي هما لازمكم تبعدوه برشا على الصغار، ولازم يتغسل بالكدا، ولازم يبعد على العينين، وكان تحط على عينكم معناها قرب نكتة منه لعينكم فيسع فيسع تغسلوا برشا برشا بالكدا بالكدا بالماء. وكما قلت لكم مرة اخرى donc حاطين لازم تبعدوها على الصغار le max. يا جماعة نحس فيه قاعد يبرد بارد كي تحط على وجهي نحس فيه في برد كبير على الاخر، ونحس هكا تقول حطيت glaçon ولا كيفاش على وجهي. Entre temps قاعد يشيح، donc كيما ريتوه مازال ما شيحش، il brille encore. Donc لازم ال texture تكون شايحه على الاخر، ومن بعد لازم نقلعو ونحيه. Donc normalement ça fait mal كي تنحى. شوفوا صوابعي تقول غطستهم في الفحم. هي تجي بحذينا، donc كان سمعتوا الحس هو لهنا. انا اماما ما فهمتش، ماهمش حاطين est-ce que لازمني نعمل couche épaisse ولا لا، mais انا عملت une couche épaisse quand même. Donc ما عنديش فكرة، ما نعرفش زاده ماهمش حاطين est-ce que يتستعمل مرتين ولا مرة برك، زاده كيف كيف. انا en tout cas باش نعمل، خممت نخبيه نحطه في فريجيدير ولا حاجة. غايبني ال pinceau هذا، ما نعرفش عليه باش يعاود يرجع ينضاف ولا لا، والله الحقيقة. وهو باش نخبيه في sachet de congélation، يظهر لي باش نحطو يا في الفريجيدير ونخليه لبرا، الطقس بارد ما يخوفش، donc باش نحطو لبرا. وما نعرفش est-ce que نعاود يلزمني normalement هذايا، normalement ce genre de masque ما نستعملوه كان فهمتوها الحكاية نتوما الحكاية توا. Normalement ce genre de masque يتحط يتستعمل مرة في الشهر، نتصور ما نتصورش اكثر. Donc ما نعرفش اذا كان باش يشد من هنا للشهر الجاي. وال date اللي محطوط عليه هو تعمل en 2016 وال date يوفى en 2021، donc مازال صباح تربح. Bon finalement يا جماعة غسلت ال pinceau ونضاف، donc ما facilement زاده ما قلقنيش وكل في الغسيل نتاعو. Donc نضاف كيما ريتوه كيما تراو فيه، donc نضاف على الاخر. يديا زاده تنحى منهم شوية، قعد لي à peine في ضوافري منا ومنا وحبش يتنحى لي، نتصور تو يتنحى من بعد غسيل المعون بركة تو يتنحى. Bref نتكلم بالسيف تقول عامله بوتوكس حاسير، ونحس فيه بدا يكبس لي في وجهي وبدا يشيح. Sinon شنو باش نقول لكم اخر، voilà donc تنحى facilement. Donc في الحكاية ذي ما قلقنيش وانا خفت منه الحقيقة، وتفجعت منه carrément. Donc نستنى فيها ويشيح، نحس فمي يتحرك بالسيف، بام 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 يويو. اي دوب مراني تفجع والله صدقوني، مشي هرب مسكين وتخبى هكا ورا السالة، هرب يقولك شكوني هذي، من انتم، شكوني هما، توا الحمد لله عقلني. Bon يا جماعة قعدت بيه une demi-heure exactement، donc ما اكثرش لازم. قعدت بيه شوية زايد من نص ساعة، بدا ياكل فيا، قلت entre-temps فتريات وكل، يا اخي ولا ياكل فيا على الاخر في وجهي، donc لازمني نحيه. باهي باش نغزر من هنا شوية شيرت المراية على خاطر مغاديكا المراية، donc لازمني نبدا نحي فيها normalement. اي. يوجع والله يوجع، ما كذبوش كي قالوا. Bon، ولا هاكا déjà اش كان تراو فيه ولا كيما ال masque. Certes، انا au début je pensais que c'était هو un masque يتحط directement على الوجه. Je pensais pas اللي هو sous forme de matière، معناها هكاك كيما الكريم ولا. اي اي اي، ça fait super mal. تعرفوا والعبد il est en train d'épiler في وجهه. Déjà هذيا حمرا وليت لي، فما une différence في ال toucher. Voilà، لازمني نسيس على خاطر يوجع فيا بالحق، يوجع تعرفوه. It was raining in his eyes. We can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together. قالك il faut souffrir pour être belle. هذه هي. الحمد لله ما حطيتش فوق ال piercing. على ال piercing مازال جديدة، ما يلزمش تتنحى. اي تسخيبني نحكي معاه. تراو كي نحي، bon، هنا بردت، بدات تبرد شوية لا محالة. سما ايوا ما فهمتش هذا الماسك يعني معمول باش ينحي لنا الجلدة نتاعنا ولا شنيا ولا les points noirs. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow. يا جماعة أنا كمل نحي le reste ونرجع. يا جماعة أنا غسلت وجهي ورجعت لكم. وجهي شوية مازال هكا عندي ك l'effet de rougeur اللي عملهم لي من الاول، مازال يحرق فيا شوية à peine. اما نتصوروا باش يبرد من بعد ان شاء الله، ما يخلفليش حاجات اخرى. Bref، pour le moment، donc il est super hydratant. الحقيقة نحس ال peau نتاعي super lisse زايدة، نحسها super fraîche، super hydratée، super lisse au niveau du toucher. Sinon après pour le reste ما نعرفش est-ce qu'il faut avoir معناها plus qu'une utilisation ولا لا plus qu'une utilisation. Donc voilà، pour le moment ça va، c'était une belle expérience à part le fait que ça fait énormément mal. بالحق كاينكم شوكاعين كيفي انا perso، انا ça sera la première et la dernière معناها expérience. الحقيقة مانيش باش نعاود نعملو مرة اخرى parce que ça fait super mal كي تجيو تنحيوه. D'ailleurs انتوما زاده اذا كانكم كيفي وكل شيء وشوكاعين ما ننصحكمش باش تعملوه. Voilà، sinon comme expérience ماهيش خايبه. حبيت نوريكم la matière finale. Donc voilà ال matière finale، elle se présente comme ceci. هيا كاينها شكاره ولا كيفاش ولات بلاستيك حسيلو. Voilà، donc هذيك ال matière اللي نحيتها. Sinon كان عجبتكم الفيديو n'hésitez pas à la liker. كان تحبوا زيدا نعمل لكم des crash tests de ce genre de produit، n'hésitez surtout pas à me le recommander en commentaire. قولوا لي en commentaire زيدا، راهو تفيدوني برشا كي تعطيوني des remarques، والا sinon à part ça تفيدوني برشا كي تعطيوني. كيف يقولوها معناها تعطوني des idées de vidéos, voilà. Donc انا نبوسكم برشا ونقول لكم à la prochaine في فيديو جديده. Bisous, bye bye.